अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। मशहद मुक़द्दस में बर्फ़बारी के बाद हरम में इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हरम मुतहर زائرین محترم، لطفاً از مسیر کفگوش‌های مشکی تردد فرمایید. زائرین محترم، لطفاً از مسیر کفگوش‌های مشکی تردد فرمایید. من فوق الأرض ومن تحت الثرى الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة متراودفة كأمثل ما صليت على أحد من أوليائك. اللهم صل على محمد وآل محمد أجل فرجهم وسهل مخرجهم وارزقنا شفاعتهم وارحمنا بهم يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل. السلام عليك يا أبا الحسن يا علي بن موسى الرضا، روحي وجسمي لك الفداء ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا مدبر الأمور يا باعث من في القبور يا مجري البحور يا ملين الحديد لداود عليه السلام ثبت قلوبنا على دينك. وصل على محمد وآل محمد أجل فرج وحرم مطهر إمام علي رضا عليه الصلاة والسلام. محمد